معنا أستاذ سام سعد، رئيس مهرجان إضافة الجميل جدا. أستاذ سام، bonsoir ك، وشو بتحب تقول لدكتور زاهي and فادي حلو بمناسبة مرور 25 سنة من الزمن منهم قليل لل Murex d'Or؟ قديش حلو انه نحن اليوم متواجدين ب Murex d'Or، المهرجان الاول لتكريم مبدعين من العالم مش من لبنان، وقديش عم نشوف شخصيات حلوة وشخصيات مشتاقين انه نشوفها. قديه حلو هالزبده الجميلة اللي خلقوها Murex d'Or، كل سنة عم تكبر عم تكبر لتصير مهرجان اكبر من الطبيعة الى الاوسكارز، نجاحات فوق الطبيعة. كثير كثير انا مبسوط اليوم ب Murex d'Or، عندي هيك فرحه كثير كثير كبيرة انا انه موجود معكم تنتعلم منكم. قد إيه حلو نتعلم من Murex d'Or. نحن بعدنا مبلشين جديد، ولكن Murex d'Or نحن بنكرم اصحاب الهمم، ولكن Murex d'Or كمان بيكرموا مبدعين من فنانين ونجوم. قد إيه حلو نكون نحن عم نتعاون ونكون سوا، وقد إيه حلو نحن نكون موجودين معكم. كل التوفيق، 25 سنة من العطاء، إن شاء الله ال 25 سنة التانيين بيكونوا إبداع وإبداع وإبداع. شكرا. شكرا لحضورك، بتمنى لك كمان توفيق دائما. Thank you. Merci لك.